حطي لي الطرحة أمي، حطي لي. طلعي فيني ميادة، ما بتتعاطي مع آفا وبدك تمسكي لسانك أحسن ما يرجعوكي بعد يومين على بابي، فهمتي يا بنتي؟ أنا بعرف كتير منيح مع مين بدي طول لساني ومع مين اسكت أمي. سكري الطرحة. برافو عليكي يا بنتي، برافو. 200، 400، ما بكفوا. لك حدا بيفتح بهيك مبلغ باب قدام ابن آفا؟ ما حدا بيعمل هيك شي بهالمبلغ يا صهري. نجدت، يا أما بتفتح هالباب أو لا توقف جنبي وأنا عم بكسره مشان ما يفوت برجلك شي بسمار. يلا افتح. الباب كان مفتوح أصلاً. الكنة والحماية لازم يكون لسانهم عسل مع بعض طول العمر. ها؟ آمين. آمين. آمين.